تسجيلات شرهان قاطع قديمة، كلش قديمة، بالخمسينات تقريبا، وكانوا الفنانين يجون نسجل لهم. يعني عبقري شرهان، احسن محل تسجيلات بالبصرة، هو اول واحد بالبصرة سجل السعد الحلي، سجل الداخل حسن، سجل حسين نعمه، كافة المطربين، حسين سعيدة، عبادي الله يرحمه، كلهم سجل لهم عبادي شرهان. وتوفى 17/5/84 خطيه الله يرحمه، حادث. كان عبقري بالتسجيل، حلو شرهان قال. سجلنا اشكال والوان، اشكال والوان، يعني شكو فنان سجلنا له. حسين نعمه سجلنا له بال 73، حتى قال تحياتي للهمه التي تتحملها شرهان ومجيئها من البصرة، هذا الشريط ردي له هديه اخوي، تحياتي الك. يقول له وين انت موجود؟ مشاعر يا حبيبي ما لها حدود. وهذا فندق العروبة، فندق العروبة تحت فندق العروبة الكبير، بصره عشار، ساحة ام البروم، تحت فندق العروبة الكبير، تسجيلات شرهان قاطع. كانوا يسكنون بيه الفنانين؟ الفنانين كانوا يجون، يعني بس هو الفنانين وايد، مثل حسين سعيدة كان ينام بيه، مو هكذا يعني، فنانين يروحون غير مكانات. وبعد هم يلفي بعد، هو كل شيء يلفي. انت مكانك وين؟ انا مكاني شنو؟ مقرك وين محلك؟ هذا محل. لا مكان وين؟ محل بصره عشار، ايه. ساحة ام البروم تحت فندق العروبة الكبير، تسجيلات شرهان قاطع. تحياتي إلك وين انت موجود، ومشاعر يا حبيبي ما لها حدود. تحياتي لك وين انت موجود، ومشاعر يا حبيبي ما لها حدود. تحياتي تحياتي.